السلام عليكم الاخوات ورحمه الله تعالى وبركاته. نهار جديد ان شاء الله. الفيديو اليوم ديال هذا الخبز الرائع هذا اللي غادي نشاركه معكم بالتفاصيل ديالو، طريقه والشكل ديالو روعه وكيجي رطب وكيجي غزال بزاف، يحمر لك الوجه مع الضياف مع عائلتك مع عواشر هذه العيد هذا. الطريقه سهله وبسيطه، فقط تبعوا معايا الفيديو حتى الاخير وما تزابيوش باش ما تفوتكم حتى لحظه، لانه مهم انكم تشوفوا الطريقه ديال الطهي ديال هذا الخبز هذا ضروريه. كيف ما كتشوفوا عندي هنا كيلو ديال الفورص الابيض، الدقيق الابيض. عندي كيلو ديال الدقيق الاصفر او الفينو كيف ما كتشوفوا معايا. هنا غادي نضيف ليه ما عندي حتى اضافه من غير السكر حبيبات اللي غادي نضيفه في بلاصه المحسن الخبز. هنا غادي نضيف واحد المعلقه ونص ديال الملحه، معلقه صغيره البنات، وغادي نضيف واحد معلقه صغيره وواحد شويه ديال السكر حبيبات او سنيده. كيف ما كتشوفوا هذا هو الاضافه اللي غادي نزيدو فيه، اما ما تبقى كيبقى عادي جدا. صافي هنايا غادي نضيف الخميره حبيبات. انا بنات كندير هذه، ما كنديرش ديك المعجونه. غادي نضيف معلقات 3 المعالق صغار، ما يعادل معلقه ونص كبيره. صافي هنا عندي الماء من الروبيني او من الصنبور البنات، ماشي شي ما كنسخنوش حقاش عندنا دابا الحال سخون. وانا البنات فضلت انني نعجن في هاد السوبيره هذه، وهذه البنات راه عصايه سيدنا موسى كنكون دايراها في الطحين باش ما كيخسرش ليا مع هنايا راكم عارفين كيخسر لينا الطحين. صافي هنايا غادي ندمج ديك العناصر كامله باش تخلط ليا مع الملح السكر والخميره، وغادي نبدا نعجن عادي البنات. غادي نعجن انا البنات كنعجن بالايد ديالي، راه عندي العجانات ماشي ما عنديش، عندي جوج العجانات، ولكن انا كيعجبني الخبز نعجنو بيدي. ما يجيوش دوك اللي كيبقاو يتنمروا وتقول لي كيوا في ايطاليا وجالسه كتعجن بيدها. انا عندي العجانه ماشي ما عنديش الحمد لله، ولكن انا كيعجبني نعجن بالايد ديالي، لان الايد ديالي كيجيب لي الخبز كيجي حمر احسن من ديال العجانه. وكله الله يحسن العون، كاين اللي ما كتقدش تعجن، كاين كله وظروفها. المهم العجينه كتبقى اختياريه، كله كيفاش بغى يعجنوا. المهم هو الطريقه كيفاش غادي نقرصوا هذا الخبز وكيفاش غادي نطيبوه، اما ما تبقى كيبقى عادي. هنا كيف ما كتشوفوا معايا جمعت العجين ديالي عاديه بحال هكا بهذا الشكل هذا، وغادي نمسح سطح العمل البنات، وغادي نحطها فوق سطح العمل باش نتحكم فيها مزيان، وغادا ندلكها، وغادي تشوفوا القوام اللي غادي نحصل عليه. البنات انا عندي هنايا الضياف وبغيت نعجن، وقلت غادي نصورها مع البنات يستافدوا. كيف ما كتشوفوا غادي نمسح سطح العمل وصافي، وغادي نحط العجين ديالي، وغادي نبقى نضيف الماء تدريجيا. هنا راه قلت لكم البوطاجي راه نقي. ايوا صافي كيف ما كتشوفوا غادي نعطيها البنيه، وغادي نبقى نضيف الماء تدريجيا حتى كنحصل على واحد القوام اللي كيكون ما قاصحش وكيكون ما جارياش، ما تلتصقش لينا في الايد، ولكن كتكون مرخوفه. المهم غادي تشوفوا القوام اللي غادي نخلي عليه العجينه في الاخير. هاد الخبز البنات راه كينفع وكيحمر الوجه، والطريقه سهله وبسيطه. صافي كيف ما كتشوفوا غادي نبقى هكايا كنضيف هكايا الماء تدريجيا، وكيف ما كيبان لكم ملي كتبقاي هكايا تضيفي لها الماء تدريجيا وكتبقاي تدلكي فيها بشويه، يعني كتطلق داك النشا ديالها، كتولي مطاطيه وكتولي بحال المسكه كيف ما كيبان لكم. صراحه كتولي رائعه بزاف. صافي كيف ما كتشوفوا انا غادي نوريكم دابا القوام كيف ما قلت لكم، ما يلتصقش في اليدين وما يلتصقش في سطح العمل، وهو في نفس الوقت راه مرخوف وندمج لينا داك الطحين، ما بقاش يعني محبب. العجينه كتولي ملسه. هانتوما البنات، المهم العجينه راه كلشي كيف ما قلت لكم تقدروا تعجنوا في العجانه. شوفوا يعني العجينه مرخوفه، ملي غنجي نجمعها هكا شوها يعني ما كتلتصق لا في ايديا لا في سطح العمل. صافي دابا هذا هو القوام اللي بغيت نحصل عليه. صافي هنا غادي نجيب شويه الزيت، وغنجيب البواطه ديالي اللي غادي نضيف فيها باش كيخمر ليا مزيان. صراحه هاد البواطه رحمه ربي صراحه زوينه بزاف، كتنفع وكتعجبني انا صراحه على العجانه.
صافي هنا درت شويه زيت في البواطه، درت شويه زيت فيها باش ما تلتصقش ملي تختمر، وغادي نسد عليها وغادي نخليها حتى كيتضاعف الحجم ديالها ونرجعوا ليها من بعد. دابا من بعد البنات غندوزو للمرحله اللي هي مهمه ديال التكراس. هنا عندي السميد ديال الذره اولا مايس، الفارينه هكا كيف ما كتشوفوا، او السميد هذا هو كيف ما كيبان لكم، راه موجود هنا البنات. وتقدروا نتوما ديروا السميده ديروا اللي بغيتو. هنا عندي واحد الجبانيه ديال الماء، كيف ما قلت لكم راه ضروريه هاد المراحل هادي. شوفوا كيفاش ضاعف الحجم ديالها مزيان ولات هكا يعني كتجريها بحال الخيط. شوفوا كيفاش ولات. صافي غنمسح سطح العمل وغادي نحط العجينه باش غادي نورقها، باش غادي نكورها. وهنا غادي نستعين البنات بالميزان. انا درت في الوحده 200 غرام في الخبزه باش يجيوني متساويين، وانتم عينكم ميزانكم. المهم انا بغيتهم هكا يجيوني قد حقاش راكم عارفين الضياف وهذا، باش يجيوني حجم واحد درت فيهم المهم 200 غرام في الخبيزه هكا. من بعد ما كورتهم كاملين غادي نجيب هكايا الماء وغادي نغطس فيه ديك الكويره هكا بهذا الشكل هذا، وكنحطها في السميد. ملي كتضيفوها في الماء كتهز لينا داك السميد، كتهزو لنا بواحد السهوله كيف ما كتشوفوا. صافي هنايا غادا نبدا نكور هكا كندهنهم. كاين الا ما بغيتيش تغطسيهم تقدري تهزي الماء بيدك وتدوزي عليهم من الفوق باش ما يهزوش لك الماء بزاف، باش ملي تجي تحطيهم في السميد ما يهزوش لك السميد كثيره بهذا الشكل هذا. صافي هنايا غادي نجيب اللاطه ديالي كيف ما كيبان لكم، وغادا نبدا نحط فيهم حتى كنسالي البنات سميتو كامله العجينه ديالي هكا، باش ملي كنجي نبقى هكا ما كنسالي نقرب نكمل تلقى الطاوه الاولى ترخفات، يعني ما بقاتش مديره، ما بقاتش تي كتقرصي فيها وهي كترجع بهذا الشكل البنات. يعني الطريقه راها باينه وشارحه راسها براسها كيف ما هكا كيف ما كتشوفوا. كديروا في الماء كديروا السميد وكتحطوا حتى كنكمل كيف ما قلت لكم الخبيزات ديالي كاملين، وغادي ندوز باش غدا نهز الطاوه الاولى. شوفوا ملي كتجي نبسطها يعني ما كتبقاش ترجع معايا، هي راه ديجا ارتاحت العجينه. قد ما ارتاحت قد ما كتعطيك الطوع، قد ما ارتاحت قد ما كتجيك زوينه. صافي هنايا كيف ما كيبان لكم غادي نبسطهم كاملين كيف ما كتشوفوا، راه كنرققهم. الدور ديال اللي مهم في الطهي ديالهم او الطياب ديالهم هو واحد الماء حتى هو كنضيفوه في الطياب اللي كيخلي الخبز كيتنفخ وكيجينا خاوي من الوسط ماشي غليظ. هنا صافي غادي نبسطهم وغادي نجيب واحد الزيزوار ضروري اللي كنشرط به هذا الخبز هذا وما كيخطانيش. هذاك دايراه في واحد العود وكان هو مخصص الخبز هكايا كنشرط هكايا كيعطينا الشكل زوين، وفي نفس الوقت باش الخبز ما كيتنفخش يعني ما كيطردقش. صافي هنا غادي نديرها في الطاوه حتى غنكملهم كاملين وغنضيفهم هكا انا في الطاوه. عندي 4 طاوات، من الاحسن نضيفهم في الطاوه باش كيبقاو محافظين لينا على الاختمار ديالهم كيف ما كتشوفوا. هنا راه اختمروا وغادي ندوز باش غادي نوريكم الطريقه ديال الطهي اللي كتجيب الخبز رائع بزاف بزاف. هاد الكاسرونه البنات كندير فيها الماء كنغليها وكنشعل الفرن على 250 درجه، كدرت ليه الفوق والتحت والفرفاره. هنا غادي نحيد هاد الشبكه وغادي نجيب ديك الكاسرون وغادي نوضعها لتحت. كيبقى داك البخار كيف ما كيبان لكم كيبقى يطلع في الفرن ديالنا، داك الخبز واخا رقيق كيتنفخ بزاف بزاف، كيجينا خاوي وكيجينا رطب، كيجينا رائع بزاف، حسن من ديال المخبزات اقسم بالله. لان ديال المخبزات ما فيهش القمح، فيه الفورص، هذا فيه القمح كيجي زوين بزاف كيجي روعه. صافي ملي درت الكاسرون دابا غادي ندير اللاطه هكا كنقربها لتحت كيف ما قلت لكم الفرفاره الفوق والتحت درجه 250 درجه، وكنتسنى الخبز ديالي حتى كيجيني على هذا الشكل هذا، كيجي موحد كيجي رائع بزاف. والله التصويره معطيه حقه، راه جا محمر كيشعل احسن من انه كيبان في التصويره. صافي هنا البنات من بعد ما كملت الخبيزات ديالي كيف ما كتشوفوا هانتوما، يعني الشكل ديالهم كيعبر عليهم، جا روعه كيحمروا الوجه، جا غزال بزاف بزاف ورطب البنات، رطب رطب رطب، والشكل ديالو كيشهي تقولي ناكلوه بوحدو. صراحه نتمنىكم تجربوه
وبهذه الطريقه هذه. ونتمنىكم ان شاء الله اللي يجرباتو تعاود تكتب لنا في لي كومونتير، وما تنساوناش في التعاليق في لي كومونتيرات باش تحفزوني ونعطيكم اكثر ان شاء الله يا ربي. كيف ما كتشوفوا هانتوما راه رطب بزاف بزاف. هانتوما انا غادي نقيسو كيف ما كيبان لكم. شوفوا كيجي خاوي، كيجي رائع بزاف بزاف. ونتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يعجبكم. والسلام عليكم اخواتي ورحمه الله تعالى وبركاته. في امان الله.